السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. مساء الشعر، إن الشعر نجم يضل العمر يومض في ائتلاف، مساء ترتفع به نبضات المشاعر لتعلن عن نشوة غامرة وسعادة وافرة بهذه المناسبة الأدبية الشعرية. يشتعل مساء أبهى هذه الليلة بألسنة من المشاعر يوقدها عذب الأحاسيس وحلاوة اللقاء. إنه مساء تلون بألوان الربيع الزاهية في موسم الشتاء وكسته الأبجدية أبهى حلة. نحن على موعد الليلة مع 4 من نجوم وفرسان الكلمة الشعرية الجميلة، وستسير أمسيتنا بحول الله على 3 جولات. يقدم كل شاعر في كل جولة قصيدتين، ثم ننتقل بعدها إلى الجولة التي تليها. نبدأ جولتنا الأولى مع نجم من نجوم الكلمة الشعرية، الشاعر حسن بن أحمد بن إبراهيم القرني. شاعر وأديب شارك في عديد من الأمسيات في بعض الدول العربية مثل الوطن في مسابقة أمير الشعراء بأبو ظبي، وله ديوان مطبوع بعنوان ما لم أقل، وديوان تحت الطبع بعنوان ولم يبق من خيبة في الزجاجة. له أيضا نصوص منشورة في كثير من الصحف المحلية، فليتفضل مشكورا. السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أشكر من كان سببا في إتاحة هذه الفرصة لي، وإذا رأيتم مني ارتباكا لأن مديري مباشر بجانبي يعني في العمل. أنا لا أحب الحديث كثيرا في الأمسيات، لذلك سأبدأ بالشعر. سجن الروح. ألقوك لم يبلغ فؤادك شكوى، لا عابر في التيه يدلي دلوه. انعم بهذا الجب، إن مقامه أندى مكانا من ضمير الإخوة. فإذا خرجت سيعرضونك قطعة في السوق، أو تصلى بنار النسوة. أبقى لروحك أن تكون يمامة بيضاء تبعث في الفضاء النشوة. بين المراد وبين عيشك قصة عمشاء تختصر الردى في خطوة. العيش سجن الروح، غلطة كنهها، والله أرحم من خطاب الصحوة. صلاة جهرية. لولا بديعك ما عرفتك، وتركت خلقك وانتظرتك. ودعوت صلصالي، وحين نفخت في الروح صرتك. خبأت حبك غير أن العطر أوشى بي فأحتك. وكتمت ضوءك، إنما لما شغفت بك اشتعلتك. بك لا بغيرك، من كلامهم سألتك واستعنتك. بالبحث لا بالأنبياء، ولا بمن تبع اكتشفتك. فإذا أفتش عنك ذاك لأنني يا رب صنتك.
وإذا كفرت بما يقول المدعون فما كفرت. لو أنني أسجدت فيك الدهر قلبي ما عرفتك، أو أنني أدمعت فيك الدهر عيني ما خشيتك، أو أنني سبحت فيك الدهر باسمك ما كبرتك، أو أنني حدثت عنك الدهر خلقك ما شرحتك، أو أنني ناجيت فيك الدهر قدرك ما قدرتك. ننتقل الآن إلى نجمتنا الثانية وفارسة من فرسان الكلمة، هي الشاعرة حليمة بنت أحمد بن حسن العسكري. تلقت تعليمها الابتدائي والمتوسط والثانوي في مدارس تحفيظ القرآن وحفظت القرآن الكريم كاملا. حصلت على درجة البكالوريوس من جامعة الملك خالد في قسم اللغة العربية، وأتمت دراستها العليا في مجال الأدب والنقد، وحصلت على درجة الماجستير في رسالة بعنوان المرأة وقضاياها عند شعراء منطقة عسير، وهي رسالة تحت الطبع الآن. تعمل الآن محاضرة في قسم اللغة العربية بجامعة الملك خالد، وهي عضو في مجلس شباب منطقة عسير. أما في المجال الثقافي والأدبي فقد شاركت في عديد من الأمسيات والمناشط الأدبية والثقافية، كان أولها في مناسبة المئوية السعودية حيث حصلت على المركز الثالث في مجال مسابقة الشعر، وكان آخرها ورقة تكريم الشاعر أحمد بيهان في ملتقى رؤساء الأندية الأدبية في نادي أبها الأدبي في العام الماضي. فلتتفضل مشكورة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طاب مساؤكم بكم حضورا يملأ المكان نورا، وشعرا يملأ الكون جمالا. فعندما يلتقي الشعر والشعراء يتشكل عالم من الروعة والبهاء لا يكون إلا بندى الأرواح السماوية الوارفة. وأنا هنا لأقلب في صفحات مشاعري المدفونة لعلها أن تتنفس عطركم فتقوى وتبتهج ويتنقاها الأمل. مشاعري التي سأتلوها لا تهيم في أي واد، لا تهيم إلا في جنان المحبة ترجي حياة أبت المجيء. مباح امرح بهذه الروح، بارك كل ما تلقاه كيما تنبت الأشواق وردا. شوقي إلى كفيك صادم، ضم أشواقي لأحيا. حبي يجن فآتي حبي من لدنك الغيث يلقى. نسبوا إلي العطر مذ أرشدتني من روحك السحاب ودا. حلقت لكن ليس كالأطيار فانتفت الطيور، حلقت والروح استقلتني عليا. أبت الطيور سماعنا فأنا وأنت لنا جمال سوف يسرعها، وحب لن يجده العاشقون، حب مدى الأكوان فردا. العاشقون إزاء هذا الحب موتورون باء بالكلال، وأنا وأنت ننام ملء جفوننا أنسا وسعدايا. أنت هاك الروح جللها بروح من حرير، سافر بها أن تشاء ولا تحاذر من سؤال. إن الذين تجرعوا مر الزمان ليهلكون لجرعة تنصب شهدائي لأنفاس. كأسكى الريح يعروني الغرام مجر يمتد الرجاء إليك مدا. لا زال قلبي ما حييت يناله شوق، فيمطرك المودة يبرم الإحساس عهدا. افرح بهذه الروح، إني والذي أصفاك روحي لا أرى شمسا، ولا يشرع يومي قبل أن تتلو على سمعي أغاريدا وسردا. ولو استطال الليل حتى ألف لم تضله، فما لباس الليل لي إلا حذاقات وسهدا. أنا لا أراني لو سلوتك غير مظلوم تردى. امرح بهذه الروح فالأرواح أنت وأنت للأرواح مجدا. قل بالذي أصفاك هذه الروح ما يجزيك، أي الحب في عينك يستاء. النص الآخر: احتضار
جفني المحزون يشكو رهقا، والمنايا ادارأتني فرقا. كلما رف لعيني قبس هاجت الريح وباتت غسقا. واجم مذ ولدتني مبغضا، ما رجائي والربيع احترقا. بعض آمال هنا خبأتها ذات ليل أمطرتني حرقا، ولكم قدمت قربانا لها. كلما واتيتها ازددت شقا، ولكم صعرت الخد لنا. أهدرت من كان سحا غدقا، بطرت قلبا من الغيم أما تلتقي إذ بطرتني غرقا. يا فؤادي أنت من ينكرني، تزدري عهدا بقلبي أوثقا. وشقائي كنت ذكرا فاتنا، كنت مجدا كل يوم في ارتقا. واستحلتني بجهلي ضغمة، فانظري حرا بعبد أسحقا. إن قلبي والأسى رتق، فهل يرتجي القانط أن ينفتقا. لن أكون اليوم فالأمس هوى بشواظ صب حقد نزقا. لا رجاء اليوم جافتني المنى، كلما يمنت بابا أغلقا. عيل صبري وهو أقوى، وخبت عزمتي والعفو أضحى حمقا. لا رجاء اليوم موت فاجر نالني، لم يبق مني رمقا. غادرتني الروح لا تبتسمي، أنكريني إن كبري اصطفقا. ننتقل الآن مع نجمنا الثالث في جولتنا الأولى، وأيضا فارس من فرسان الكلمة الشعرية، الشاعر زايد بن محمد بن حاشد الكناني، من مواليد مدينة أبها، حاصل على بكالوريوس القرآن وعلومه من جامعة الإمام محمد بن سعود، عضو قديم بنادي أبها الأدبي منذ عام 1416 للهجرة. شارك أيضا في عديد من الأمسيات والمناشط الشعرية في مدينة الرياض ومنطقة عسير، وشارك أيضا بالملتقى الطلابي الأول لجامعات دول مجلس التعاون. له ديوان بعنوان تقاسيم زامر الحي، صادر عن نادي أبها الأدبي عام 2001 للميلاد، فليتفضل مشكورا. بسم الله. يطيب لي في هذا المساء الجميل بوجودكم أن أغرد بما تسنح به الفرصة، وخاصة أنني بعد انقطاع طويل عن النادي، فبلا شك أنني بحاجة إلى وقت حتى أستعيد لياقتي المنبرية، فاعذرونا على أي حال. يعني لنبدأ بالغسق. ناء عن الشمس أم آفاقه غسق. ناء عن الشمس أم آفاقه غسق. أم صبحه من يد الأغساق تغتبق. مفخخ الفجر ما إن يستبين غد إلا تشظى ودادا ما به فلق. يغدو ليطلب خبز النفط. يغدو ليطلب خبز النفط لا شبعا أحس. كالخبز لما بله العرق. يسعى إلى المجد مشلول الرؤى فرحا، وفكره لزج بالنفط ينزلق. سماه يخزن فيها الغيم أدخنة، إن أمطرت مات في أزهارنا العبق.
وأرضه صاعدت نحو الفضاء لظا، أودى بفينوس أردى سر من عشقوا. هذا الذي جاء بالصحراء يبذرها بين البساتين كي للجدب تعتنق، وهب نحو منار الفكر ملكه للببغاوات فهو بنهجها يثق. ما كان فينا ولا منا فموئله مدائن الرمل يبنيها وتنطبق. تقاسيم زامر الحي. ما عاد شعري للورى يطرب، هل مت أم مات الهوى المطرب؟ ألمح أرواحا هنا هرولت عني بعيدا ما لها تهرب، وأقرأ الإعراض في أعين تفيض لوما للذي أكتب. من حولي الأنفس قد جردت ألسنة حرة بها تضربني بها تضرب. من حولي الأنفس قد جردت ألسنة حرة بها تضرب. تجلدني باسم الخلاص الذي ينفث في روعي تقى تكذب. تصلبني فوق جدار الفنا تحيلني رمزا لما يشجب. ما أنكرت مني سوى أن سما فكري للأفلاك فهي الأب. ما أنكرت غير صفاء الرؤى ومهجة بالحب لا تنضب. أنا شعور نابض وحيه من نور إيمان الذي أشرب، وشوكة بين جفون الأولى بغير صوت البوم لم يعجبوا. أسكب روحي أحرفا حرة فاعجب لروح عندما تسكب. ما ضرها إن لم تكن أطربت يا قوم شاد الحي لا يضرب. ننتقل الآن إلى نجمنا الشعري الرابع ومبدعنا الشاعر موسى بن يحيى حراج النعمي، شاعر وإعلامي. تخرج في جامعة الملك خالد من قسم اللغة العربية. لديه مجموعة شعرية بعنوان عروج وقد دفع بها لأدب أبها. شارك في العديد من الأمسيات والمناشط الأدبية، وله نشاطات في تقديم البرامج التلفزيونية. يعمل حالياً مديراً للمركز الإعلامي بجامعة جازان، ومديراً أيضاً لمكتب صحيفة الوطن بمنطقة جازان، فليتفضل مشكوراً. مساء الخير للجميع. أنا سعيد جداً في هذا المساء بالعودة إلى المنبر الأول الذي صعدته حين كنت في الجامعة في قسم اللغة العربية هنا في هذا النادي. مدي لي الأحلام واشتعلي لينطفئ السؤال بنا. مدي لي الأحلام واشتعلي لينطفئ السؤال بنا. أنا ما عشقتك كي أراك ولا رأيتك إذ عشقتك، فالقرى كفرت بأعيننا ولم تؤمن بسر وجودنا المسطور في لوح الهوى منذ اعتنقنا بعضنا طفلين يا وجه القرى. طفلين غادرنا شوارعك التي أدنت علينا من جلابيب الحرام إلى أزكة روحنا، حتى نرانا عاشقين كما نشاء متى نشاء كما يشاء الطير. فاختاري سمائي لا شوارع في السماء، نخاف من حراسها إن فر من دمنا الحنين وغاب يبحث عن مساء. لا شوارع في السماء
نظل نعبرها إلينا والزمان يقودنا بيديه عنا. كيف نلقانا ولم نعثر علينا في وجوه العابرين وفي مآقي الحالمين وبين أشجار الكلام على حدود اليأس والزمن المحنط فوق أرصفة المحال. لا خطيئة فوق هذه الأرض يوما سوف تحرسنا سوى هذا السؤال. لا خطيئة فوق هذه الأرض يوما سوف تجمعنا سوى هذا الضياع لنلتقي فينا. فللأرواح ميقات سماوي يشيده الجياع. تلكم سمائي لا شوارع في السماء ستدعي أني خلوت بوجه من أهوى، ومن أهوى حبيس خلف قضبان السواد. لا نوافذ في السماء تطل منها أعين الكهنوت تنهر خطونا بالإفك إن سرنا ولم نحمل قراب يقينهم معنا. بالشك أرجو ما رأوه لكي أرى بعيون أسئلتي سأحيا لن أموت كأجوبة. ناديت يا تلك القرى ردي طفولتنا التي فطمت ولم نبلغ من الأحلام والذكرى من الإثم المباح بعمرنا الأحلى سوى حول من الكهنوت لم يمهل تلعثمنا لنسأل أينا الأحلى. ناديت يا تلك القرى هاتي ملامحنا التي كنا نخبئها لأجلك حين كنت مع الحياة، حين كان الناس أنت وأنت أندى من مواويل الرعاة، وكنت أوفى للحقول من الفصول تكلمين عناءهم أملا لكي ينمو الصباح بما اشتهت تلك الشفاه. بالله يا ليل القرى، بالله يا ليل القرى أوقد لنا سهرة لتمضي جروحنا بمذاق لحمك. ما كنت ذنبا في الوجود ليطفئوك، فاحمل لياليك القديمة كلها إن عدت يا ليل القرى. واهبط عروج الظبية الأولى لنحيا هب لنا ليلة. للعارجين إلى اشتهاء النار في غرف الغيوم لكم سمائي فادخلوها آمنين. لكم سمائي هذه الأرض الخطيئة ذنب من لم نقترف غير الحياة. أكان ذنبا أننا نحيا عليها عاشقين؟ ينثر المساء أغنيات من العشق المعتق على وجه القمر، نفحة تهديهم ثيالا ناعسا وحضورا طاغيا لذاكرة الجمال والابتهال. لنكمل مسيرتنا مع قصائد من بستان الوجدان نظمت كعهود الجمال. نعود من حيث بدأنا أولا بالشاعر حسن بن أحمد القرني، فليتفضل مشكورا. طبعا أنا لا أؤمن بالعناوين بالنصوص، فسألقي وأنتم عنوني. أحببت فيك ولم أحبك، أحببت فيك ولم أحب وطني، فهذا شبا وعتبا. حب إذا ما سال يهتز الثرى عنبا وقطبا. بي منك لون لو دعا داعيك قوى الأرض سحبا. قلب إذا لم يجر من شريانه لا عاش قلبا. ما كنت لولا أنت يا وطن، فعشق الروح ربا. فإذا أشرت إلى فذاك لأن قلب الحر يأبى. وإذا وكزتك ذاك أن الليل أسرى فيك ذئبا. افتح له عينيك ولتسبق خطاك خطاه، واثبى فتش عن فلسوف تعرف من هم كلبا. فكلبا من صادروا عن جنتي خديك فاكهة، وأبى من أبعدوا معناك عن أحلامنا فازددت ربا. ننتظر المزيد يعني لذلك اصطينا بكل الخلص.
لكنكم صرحتم بكل اهتمام. لا والله أبحرنا في شعر. الله يسلمك. موسيقى دور بين النغمات أشرق أوقظ كروانا ينفض عن نرجسة الروضة لون القطرات، وأغيب لأخزن ضوءا للبدر، فتسهر عين والهة تسكب في كأس الحب الهمسات. بين النغمات تتسارع في قلبي النبضات، وأبث تبغى خيوطا ترسم في الأفق مسارات بين النغمات، وحكايات الطين حكايات بين النغمات. قلب من ضخ الشريان تنامى وتنامى حتى أدرك أن الطين جمال أصبح عبر الضخ حكايات من لبنات. ري أنا رغم مائي من طنين ورغم سور الطين أشعر بالبكاء يسير عبر مضخة حمراء إذا سمعت الرقص في جسد الطبابة، أو رأيت مقامة تختال بين أنامل الرسام تسكب في مسامع من صبابة. يا للدموع تمور من عيني تبشرني بأني رغم طيني لم أزل ولدا لآدم. ميمي وإياك أن تمنعيني الغناء، فروحي بلا صوت فيروز شيء من اللا حياة، من اللا وجود. دعيها لترفعني من جمال اللحود. أنا رفرفات الفراش نبات تراقصه الزقزقات، فلا تحرميني سأحتاج هذا الهواء لينفض عن وجنتي الندى. دعيني أغني فكرمي يحتاج غير الشعار وغير النظر. ورفعت عيني نحو فرقعة السحاب، ورجوتها تأجيل ما تنمي القيام به، فقد أوقدت شمعة سهرة تحت السماء، وجعلت موسيقى بليغ ما تلون ليلتي بالكستناء، وتوسلت نغماتها للدين بالسماء لن تمضي، لترقص نجمة بيضاء في حضن القمر. نعود في جولتنا الثانية إلى شاعرتنا حليمة بنت أحمد العسيري لتقدم ما لديها. تأملت عيدا تراءى وعيدي، وفرحا تمكن مني وفرحا تكلفت، فاستيقنت كل محبة أسفر عن حبك القلب، حصحص شوقي وأمكن حبك من أسطوري. يقولون إن الأماني تحضر عند اليقين، فأرهقت قلبي ولم تحضري، جهلت طويلا ولا زلت باسم الأمل أساهم في فرح النساء، وأوهم ليلي أن تسفري، وأوهم ليلا جفا في فؤادي بإصباحك الباخر المسفر. إذا أعلن الفرح زوجته استبشروا، وأبقى الفقير الوحيد، وهذا المدل يدق طموحي، كأني إزاء زعيم يدق اليتيم ويسخر من ثوبي المعتري. لماذا أخادع بالأمل الروح؟ لماذا أخادع بالأمل الروح وهو أكل الخطى أبعد الأثر، ظلم تنافر وقاض يتاجر بالمدعي، وحكم الضعيف على نفسه آنف الجبر. لماذا أشارك والقلب مني يسلب؟ هل كنت جبلا فأوشك قلبي بما تشعرين، يعيش أمر مجدد كي تشعري. مضى العيد والبغي يحرمني وجهها، إنها العيد والليل فلا العيد كان ولم تمضري. خرجت مساء إلى شرفتي أطلب النور، ألفيت وحشا
وربما اتجهنا ما أقسم أن يوصل النافذة. وأعجب من أملي كيف والقيد في معصمي ينادي رويدك حلم اصبري تظفري. دموعها من قلبي انثال هذا الماء يا أملي، فلترحمي لومتي واستبصري وجلي يا قرة العين. ما دمع ذرفت سوى نار تضرم في أحشاء مبتهلي. ذرفت قبل شهور دمعتيك ولا أزال أحمل أثقالا من الغلل. بكيت راجية من دلال فهل كان الجواب خليقا بالهوى الأزلي. لا زلت أبكي ولكن حسرة ألما خوفا وحبا وأضغاثا من الأمل. ما مر ضيف صغير كيفما بصرت عيناي إلا وصيغ الوجد من عجلي. هل أشتفي من حنيني والملام بما أثري من الدمع أم أبقي على مقلي؟ أم هل سيرحم هذا الذكر قصتنا نفيق من سكرة الأهوال للظلل؟ ما أعجب العشق يبلغني وأنت هنا، فكيف بالعشق يدنيني إلى أجلي؟ رحماك لا تقتلي فرحا يخولنا، إني انتظرتك هذا العمر فلتصلي. مهما ابتلينا سيشفينا الرجاء غدا، يوما ستجلو جوانا رحمة الملل. ولا تزال بي الأشواق تلفحني كالهوى بالحشا من مسلك الضروري. ولا تزالين مهما تكبرين كما قد كنت أرعاك في أيامنا الأول. تأملي يا سماء الروح فرحتنا عند اللقاء ولقي الفجر في جملي. تأملي هدأة الأحلام يغمرها منك البطور وإصباح من القبل. تأملي أحرف الغرق وقافيتي كم آثرتني بك الأشعار في سبلي. تأملي نظرة الملأى وسكرتها، تأملي يا ندى عيشي على مهلي. تأملي وارحمي هذا الشباب ولا تعاودي لحنان سمعة الحيل. ننتقل الآن إلى شاعرنا ومبدعنا أستاذ زايد بن حاشد كناني، فليتفضل مشكورا. احتفالية على نجيع الشفق. تقول أمات الشفق، تقول أمات الشفق، لا بد أن نرتوي من دمائه، نسفحها قربة للمساء، ونصنع من قبة الليل قعبا نريق به شهقات الشبق. حينها يتأرج في دمنا عنفوان الصبا، ويعلو صهيل الربا، ويخبو الأنين ويخبو الأنين ويخبو الأنين، وتورق أنصاف أجسادنا أقحوانا، وتصفر أنصافنا الأخريات في خريف مزق. تقول أمات الشفق، تعال إذن، فإني منحتك في بحر عيني يختا نسافر فيه ونذرع صدر الأفق. تعال، فساعات هذا المساء تصيح لتفضحنا لفلول الظلام، تصيح تدق تدق تدق، وفي قعر هذا الظلام أعوم، وأغلق قوة فجر بهيم، وأوقظ ليل الزهور النؤوم، وأقطف بوح العبير القديم. يا سلام يا سلام. لا يمر أو لا تمر هذه الأمسية دون أن نتذكر شاعرنا وفقيدنا الشاعر محمد الثبيتي رحمه الله. كتبت أبياتا
من وجداني، وأنا هذا الرجل لا أعرفه إلا من خلال أشعاره التي قرأتها قبل أكثر من 20 سنة، ولم ألتقيه في حياتي. دخل إلى المشفى ثم أخرج بحجة عدم وجود علاج وتوفي رحمه الله. كتب هذه القصيدة بعد إخراجه من المستشفى. إيماءة الشيح، طبعا هي ما أدري إيش يسمونها أهل الأدب أو المعارضة، ما أدري عاد، هي معارضة لبوابة الريح أو قصيدة التي يقول في أولها: مضى شراعي بما لا تشتهي ريحي، وفاتني الفجر إذ طالت تراويحي. الله الله ما أعذبه. يا مبحرا بشراع بعض مجروحي، ومدلجا والدجى نور التسابيح، أبحرت في لجة البوح التي انبلجت صبحا على شرفات الكون والروح، فما قوى فيك إلا الشمس، قبضتها تهدم الليل، تنهي سلطة الريح، وتنبت الأرض فينا ثم تنبتنا خلقا جديدا يعي إيماءة الشيح. يا صاحي يا صاحي من لي إذا امتص الحديد فمي، وفي الغيابة خانتني مصابيحي. يغتالني الرمز، تصطك الحروف على دفاتري، ثم تهوي مثل مذبوحي، فأنزوي بين أجداث الكلام، ولي تفلسف يخلط الريحان بالريح. أنا بذورك في الأرض البوار، طفت على الرمال لها شكل التباريح. ألا تراني بعير الغي يحملني نحو السراب، ويهديني لتطويحي. مثقف تسرق الأضواء رونقه، يذر المديح لعصر غير ممدوح. يا مهجة الصبح درب الحرف، فهو طلا أرواحنا دون ما غول وتقبيح. خذنا إليك، فما في الآن غير صدى من التضاريس، لكن جد مبحوح. ننتقل الآن إلى نجمنا الشعري الرابع، وكان الشاعر موسى بن يحيى محرر، فليتفضل مشكورا تقديم ما لديه. ما كنت أنهاكم لآمركم، ولكني نصحت لكم بموت فيه نحيا أجمعين، وفيه نعلي من جذور رفاتنا وطنا سويا ليس يثمر خائنين، وفيه ننطق باختلاف آمنين نرى كلينا رغم ظلمته، ونسمعنا بلا صوت سوى صوت اليقين بأن لا لغة سنبني فعلها الماضي ليرفعنا الزمان محنطين. ما كنت أنهاكم لآمركم، ولكني نصحت لكم بموت فيه نحيا أجمعين، وفيه نعلي من جذور رفاتنا وطنا سويا ليس يثمر خائنين، وفيه ننطق باختلاف آمنين نرى كلينا رغم ظلمته، ونسمعنا بلا صوت سوى صوت اليقين بأن لا لغة سنبني فعلها الماضي ليرفعنا الزمان محنطين. ما كنت أنهاكم لآمركم، ولكني أبلغكم رسالة من تنادوا ميتين، وقد أحسوا خطونا في التيه، قالوا استعصموا بالموت لا تترددوا إنا به متشبثون. خذوا من الدنيا براس كلامكم،
ولتشربوا من صوتكم إن مسكم ظمأ الوجود. امضوا إلينا تاركين بها جرار الروح إذ أغرت بنا عطش الزمان، فعش يسكب عمرنا لما حملناها ولم نعجل نهايتنا بماء الشك، فانكسرت بدايتنا وسلنا في فراغ الكون يشربنا الفناء. ما كنت أنهاكم لآمركم ولكني أرى ما لا ترون، أرى بواث الطير تأكل من كلام الأرض، تمنعنا السنابل في السماء، تقول متنا في السماء. أقول إني جئت من أقصى الكلام بآية الصوت التي ما زلت أتلوها، فلم تصغوا وأصغى الميتون معكم، ولكني وحيد بينكم وحدي الغريب أغيب عنكم، غير أني خالد في كل ما قد قيل أو ستقوله تلك السماء، موقنا بالصوت لا بالروح يحيى الميتون ويبعثون ويعبرون إلى الخلود. إن مت فوق تراب فرقتكم على قبري ستجتمعون يا قومي، على فرحي بموتي خائف منكم، أخشى على موتي يموت وليس من أحد يواريني سوى هذا الكلام، التيه آخره وطن والموت أوفى من وطن. سألوك عني، عنك قد سألوني، خوفي علينا أنهم عرفوني، ما كان غير الحب يجمع ظلنا، لما مشينا في الصبا نهروني، قالوا تعال فلم أطق هذا التعال، أنا عنيد فوق ما اعتقدوني. طفلين قال الله عيشوا عمركم عشنا، ولكن بعدها حرموني، من يومها وأنا على أيامنا أبكي، أموت وليس من يحييني، لا شيء أذكره سوى أني نسيت بقلبها قلبي ووجه جنوني، وصحبت حزني في الوجود به، أرى نفسي على قيد الهوى تبقيني. بالله هل هذا كلام؟ ذنبنا بالله هل هذا كلام؟ حبنا يا ناس ذنب واحد يفتيني، إني بعثت لها وقومي يعلمون أحبها لكنهم خذلوني. قالوا كبرنا، وليكن أن كبرنا، الحب آخرتي وإن قتلوني، والعمر ويح العمر كيف يقودنا عنا وأحسبه لها يبنيني، والعمر ويح العمر كيف يقودنا عنا وأحسبه لها يدنيني، حين الزمان يضل من أرواحنا كانت حياة حلوة التكوين، في خاطري أنا لي عليك، في خاطري أنا لي عليك، وحائر نفسي أقول وفي ما يكفيني، تأتينا حين أغيب في ألمي وأهلا، إنما فرحي غدا لتكوني، كم لي أنا بالله أشكو غلبنا، تدرين يا لو مرة ضميني يا من رحلت، أنا رحلت وبيننا وعد أراك به فلا تبكيني، إني قريب منك فالتفتي إلى تلك السنين الحاليات خذيني. جولتنا الثالثة نبض جميل يوحي بخلاجات النفس العليلة، حين تستسلم لوهج مساء يسلب لبها، وفي سكونه نجمة نامت على خد الخيال. ونعود من حيث بدأنا بالجولة الثانية بالشاعر حسن الجرمي، فليتفضل مشكورا. شكرا. الحلو أستاذ البي سوادي طلب نص قصير الطلع. إن الكتابة كائن كالزئبق، فإذا أردت فلا يلين، وإن أرادك تقلق، وتهيم بالأوراق تعشقها فيجفل ما تريد وتعشق. دعها لوقت الحب قد تأتي، ليعبث عقرب مع أخته دق دق ودق دق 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 لا شيء.
دع عنك الإراء، هناك أنثى أفرغت كأس الهوى بالجوسق، فاسخر من الأقلام، ثم ألق من الأقلام ما في قلبها من أزرق، الحبر ربك والفؤاد من الكتابة يخلق. ومضات أهرب من ظلم الضجة من صخر الدنيا نحو البستان، أهرع كي أستنشق رائحة الوردة أو أسمع مزيك العصفور على تلك الأصنام، لكن بساتين المنطقة العملاقة رغم مسافات شاسعة تخلو من كل الألوان سوى لون ليس الأخضر، فيها العصفور يحفظ أغنية واحدة كل صباح ينشدها ويظل على تلك الأشجار يرددها. في البستان توزع كمامات ضد الأحلام، ويفرض حظر التجوال على الأفكار، ويفرض حظر الأجواء فلا يقلع أو يهبط أي حمام، والساقية تسير للأسفل طبعا، فنيوتن حقق أن الأرض لها قوة جذب لا أحد يسير إلى الأعلى في البستان. الومضة الأخرى أو الثانية، النجمة تلمع فوق جزيرتنا، ترسل إشعاعات في شكل أوامر ثم نسير على وفق الإشعاعات من المرعى نحو حظيرتنا. الومضة الثالثة، لا لون للعيش هنا، أشعر بالورد ينادي الغيب كي يرحل قطعان إلى خلف المكان، لا تنادي الياسمين لن نجيب الآن. الومضة الرابعة، هنالك موجة أخرى ستقذفك القديمة نحوها، هيا تشبث بالمياه، ستغمر الأيام سحنتك العتيقة ثم تقفز فوقها، والريح سوف تشكل الأوقات أروعها وأفرعها، فلا ترفع شراعك نحوها حين اعتراك، لا شيء فوق البحر يا هذا سواك. ننتقل إلى نجمتنا الثانية في سماء الشعر، الشاعرة حليمة العسيري، فلتتفضل مشكورة. أنا لا أغيب وكيف سأذرو أماني الريح وهي تموت بقلبك، تمتاح وقتا يسيرا يعانق أرواحك العابقات، أكتم كل المعاني وقلبي يئن بقسوة هذا البعاد، ويشكو اشتياقا وذكرى وأمسا يجود، ووعدا تزكى لديه الوعود، نذرت وفاء نذرت مكوثا هنا أدفع العمر للانتظار، فحين تجيء تراني قبل الوصول، ولا زال شوقي يحث الوفاء، يكبلني ها هنا أرقب اللحظة الشاعرة، أترب القلب بالأمنيات، أبت لبقياك أزكى الورود، بين أن المجيء عصي وليل المحب طويل تنزل فيه الهموم الثقال، ويمتد في القلب يأس شديد، هو الحب لم يغن من قبل، كل المحبين يبكون شوقا وتلهج أشواقهم في العناء، وإني أنت المحبين لم يذبل الورد يوما ولو طال بالانتظار، سيشهد ليلي بأني الوفاء، ويشهد دمعي بأني عليه قوي أمين، أتيت فخانك مني الحضور، إليك اعتذاري وحبي الوفير، بكيت وجرعت هذا الفزيع الوبال، عزائي في مدة الانتظار. عذرا أنا أخذت راحتي قليلا في موضوعات القصائد، لكنني لا أريد أن أكرر نفس القصائد التي ألقيتها في الأعوام السابقة. وقبل أن أرثي نفسي سأقول بضعة أبيات كي لا أزرع حزنا. عانقت أنسا
وأغطت أعين التعب، وللأماني بقلب الغض صوت نبلي. ناجيت ليلي وكان الليل من سخط، ألفيته بات معصوما من الكرب. غادرت مبتقلي أرنو إلى أفق من الرجاء وأشياء من العجب ما كنت أبصر قبل اليوم مرحمة. حتى الملذات تشكو وطأة العتب، ما زال رزقي يدنيني إلى أجلي. وأنت لي مدد أندى من السحب خوفا من الأمس، شحت سحب قصتنا خوفا من الفجر، صاح الحرف في كتبي. بعد الرحيل أتأمل الأشياء من حولي وأبكي كلمتي، والنار تسري في تنهش مني العظم الرميم، ويبوء بي كرب أليم إنه كرب قديم، وحسرته على سنين العمر باتت كالصريم. لا تجهد النيران حين تلف أطراف الهشيم، وأرى الدياجي مطبقات لا أبالي، بل أعوذ بها من العيش السقيم. أرنو إلى وجه الخليقة ثم أعرض عنه مختارا، فوجه الكون من رسل الجحيم. لا قلب يعرفني ونار القهر تذبحني، ودرب الموت يا قومي بهيم. أألوذ به أقول يا ربي أمتني، يا إلهي أين أمضي والكروب تلفني، وتصب في قلبي على ذات الحميم. والله ما نال الفؤاد مرامه، كلا ولا مدت يدي للظلم تصفحي رحيم. أنا لم أعذب قط قلبا ما اجترأت على حروف الرمز، ما أبكيت عينا ظالما، كلا ولا خاف العدو ضوائلي، فكيف يشرب النديم. أقول يا ربي أمتني، لكنني أخشى لقاء الموت بعد الموت، أخشى أن أعود إلى الحياة، فكل هذا الكون ينكرني وينهرني كأفاك أثيم. والله ما أغرقت في الآثام يا أخرى، كلا ولا أرويت من دنيا السراب رغائبا أو ذقت طعم العيش. إني قبل ميلادي فطيم، ما بال هذا الكون يلفظني على شط الهلاك، فأعوذ بالشعر الحزين وأسكب الدمع العقيم، ويطوف في جوفي دماء من شواظ البؤس واليأس الجسيم. وسكبت في قلب الزمان قصيدة البؤس الدميم، وتلوته يأسا تمطى في الجوانح لا يريم، ويعوض من قلبي وينهره كالشيطان الرجيم. آه من الحرمان، آه من الخذلان، آه على عمر تسرم وهو في أولى خطاه، وهناك في قبري أنام وحيدا. قال الذي قد كان يعبد حسرتي بردا لها، والأهل قالوا يا كريم اغفر لها، وأولو الولاء تصرموا وتناثروا، وأنا أناشدهم وأرجو ودهم، وتخرمتني حسرتي تبا لها. ورحلت عنهم مثلما عهدوا بلا زاد ولا مأوى، وأنا هناك أعاتب القلب الحليم، وأنا هناك حتى البكاء يخافني، وحدي هناك لا أشتكي أني وحيدا، فأنا ولدت ومت مصروما يتيم. ألف هناك لا أشتكي سقمي فإني منذ ميلادي سقيم. وحدي هناك وضعت كفي تحت خد جرحته دموع عمر ناله دهر ظلوم. أشكو فؤادا لم يجد للحلو معنى، أشكو شبابا كان بالآهات يبنى، أشكو نباتا كنت أرعاه فلم أحصده حتى كان سما راعفا وأماتني، فمضيت مقتولا ومضنا، وأنا التي عشت الحياة أخاف من مرء السلاح، وأفر من كل الحروف المفضيات إلى الممات. لكنني قد مت من نصر تمكن في الصميم. أتأمل الأشياء من حولي وأبكي كاليتيم، والبين يسري في ينهش مني العظم الرميم، ويضوء بي كرب أليم إنه كرب قديم، وحسرته على سني العمر باتت كالصريم. وأما الآن مع
الشاعر القدير زايد بن حاشا الكناني، فليتفضل مشكورا. براءة. أجيء علي من الحب كفل، لأني المحب القديم الجديد، لأني المحب الوحيد، لأني نتقت سوداد السويداء صارت بياضا كباقات فل. أردت الحياة اخضرارا فكانت، أردت القلوب فضاءات حب فكانت، وزينت عين الحسود بمرود كحل. زرعت على عتبات الشفاه زهورا بريئة لتغسل ما ران فوق أناشيدنا من زمان الخطيئة، وتأخذنا نحو عالم طفل. أيا عالما مسرفا في البوار، تعال إلي، تعال إلي لأهديك للماء عذبا ترقرق من دون نفط. تعال إلي لأهديك للماء عذبا ترقرق من دون نفط. تعال إلي لأهديك قمحا وأعطيك رمحا يذيق الفريسة طعم الممات القديم بقبلة نصل، وأوقف مجازرك. تعال إلي لأهديك قمحا وأعطيك رمحا يذيق الفريسة طعم الممات القديم بقبلة نصل، وأوقف مجازر ألغامك الساكنات صدور الدمى، صواريخك الراقصات بجو السماء، لعلك يوما تجافي الجحيم وتصبح للحب أهلا. نهار. وحين يجف النهار وتكتظ أوردتي بدخان الألم، أحدق في ساعة الأفق ومنسأة الصبر يأكلها الانتظار، لعلي أراها ولو لحظة ولو مرة كل مليون هم. جلست على الضفة الشوق، سكبت لها كأسها وشربت كؤوسي واحتبيت احتضاري. أقمت على الضفة الحلم عمرا، أباعد عن شفتي كؤوس الندم وأشرب نخب الحلم. أحال انتظاري هنا ماراثونا أسابق فيه احتراف الممات، وأركض أجري وإن شاخ خطو القدم ولكنها لا تجيء. أرى كأسها بين حين وحين يئن ويشكو التصحر، فأملأه من جديد وتركله عاصفات السأم. ويشربه الطين ثم يجف كماء النهار المعبأ في قارورة الشمس، ثم ألمح طيفا خبيثا يبشرني بقدوم العدم. ننتقل الآن في جولتنا الثالثة والأخيرة إلى الشاعر المبدع موسى محرك، فليتفضل مشكورا. شكرا لهذا البؤس يا قوم، شكرا لهذا البؤس وحدكم وألقى من محبته عليكم، فاهتفوا سمعا وطاعة. ينزل عليكم ما تلذ نفوسكم من كل ذل ذقتموه، وذاقكم سرا وجهرا تخشون يا قوم انقطاعا. شكرا لهذا البؤس تحرسه التمائم، ليس من وطن نباركه سواه. فدم لنا يا أيها البؤس المتوج حاكما هذا المكان ولا مكان، قائدا أعلى لهاتيك النفوس الخارجات إلى الحياة بلا رؤوس. إني سأعبر صافيا كالضوء فالتمسوا أواني، حاملا شمس البدايات التي احترقت وأنتم توقدون ظلامكم والخوف من حطب الكلام. سأظل أعبر صافيا كالضوء أغسل كل ما قد ران في صدر الحقيقة من يقين، راكمته غيوم يأسكم المتين. وإن انكسرت بعمق عتمتكم
فلا تبكوا علي، أنا سأفنى فيكم وغدا سأخلق فيه. حبيبنا الأستاذ محمد زايد مرة زارنا في جيزان وكان كذا متضايق بعدما جاء من اليمن من صنعاء، لأنه نعم، فهو يعشق صنعاء كثير، يعني كتبت له هذه لأسليه اسمها وطن يشبه الآخرة. لإلاف صنعاء تحن، لإلاف تلك التي ودعتك وعادت معك. أراك أطلت المكوث بوادي الغياب، وتلك القوافل صارت فمن أخرك. وأسمع شوقك يهتف إني هنالك مع أثرك. أراكم رفاقي حولي أنا رحلت، فعودوا إليكم لأبصر وجه جنوني وحدي. فمنكم هربت لأنجو بالحزن من زيفكم، وإن غبت في موتكم سأبعث فيكم وطن. رفاقي فيكم تركت كلامي وجدوة رؤياي، إذ قلت سيروا بوادي السماء. فإن لكم أن تروني هنالك أدفن حيرتكم في غموض سطوعي، وأحمل عنكم رفات خطاياكم الغاضعة، وأبحث عن وطن يشبه الآخرة. يعطيكم ألف عافية جميعا. بعد أن أشعل شعراء الجنوب فتيل الإبداع في مساء فاح بالعطر فاض ببوحه الشعر، وبعد أن منحوا أبهى ليلة متفردة نسجت منها نجوم السهر معنى للشعر، فأنشدت على أعقابه لحن الخلود. أقول لأبهى الليلة احتفاء بنجومها ما قاله محمود درويش بحيث ذات يوم: أبهى يحق للغرباء أن يحبوك، وأن ينافسوني على ما فيك، وأن ينسوا بلادهم في نواحيك. من فرط ما أنت حمامة تبني عشها على أنف غزال. يتفضل نائب رئيس مجلس الإدارة الدكتور محمد أبو ملحة بإلقاء كلمة نيابة عن الرئيس، وسيكرم فيها الشعراء. أيضا بالنيابة ستتولى الأستاذة كفى تكريم الشاعرات، فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. طاب مساؤكم جميعا. حلقنا هذه الليلة في هذه السماوات الشعرية، سمعنا الشعراء آهاتهم، تباريحهم، أحزانهم، آلامهم وآمالهم، فشكرا لهؤلاء الفرسان الثلاثة، وشكرا لشاعرتنا الأستاذة حليمة عسيري، ونشكر أيضا مقدمة هذه الأمسية الأستاذة زهراء، التي كانت في مقدماتها وفي خواتيمها أيضا تقدم نفثات شعرية ولمحات شعرية جميلة. شكرا للأستاذ زايد حاشد، شكرا للأستاذ حسن القرني، شكرا للأستاذ موسى محرق. شكرا لكم جميعا، باسمكم جميعا نشكرهم ونشكركم، وندعوهم إلى تسلم بعض الدروع التذكارية من النادي. شكرا لكم جميعا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.